السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم في لو موديول 3 كوميرسيال. اليوم وصلنا لو 5e شابيتر اللي هو لو كوميرسون. وباش تشوفوا جميع لي فيديوهات اللي سبقوا درنا راه كنخلي لكم لو لين ديال لا بلاي ليست في لا ديسكريبسيون، غير كليكيو عليه غادي يعطيكم جميع لي فيديوهات وبالترتيب. دونك اليوم غادي نشوفوا دو بارتي ديال الكوميرسون اللي هو لو ستاتut du commerçant et l'accès au statut du commerçant. Le reste غادي نشوفوه في des prochaines vidéos. Donc le statut du commerçant يعني كيفاش ممكن نقولوا ان واحد الشخص او واحد l'entreprise راه commerçant. Donc, définition, le commerçant est toute personne physique ou morale qui fait habituellement des actes de commerce par nature ou par la forme. Et il est inscrit au registre du tribunal de commerce du lieu de son habitat. Donc, le commerçant, هي كل شخص يعني بحالنا او لا entreprise يعني او لا personne morale هي l'entreprise qui fait habituellement des actes de commerce اللي كيدير شي حاجه عندها علاقه بالكوميرس ولكن habituellement. هنا habituellement شنو كتعني؟ يعني هذاك الشخص كيدير لي زاكت دو كوميرس دو مانيير ريبيتيتيف، ماشي كنبيع غير مره واحده وكنجلس، يعني هذاك هي لاكتيفيتي ديالو اوكي، وهي باش كيدخل الفلوس اللي كيعيش بهم. دونك هذيك هي المعنى ديال habituellement. Donc des actes de commerce par nature ou par la forme. Donc par nature ou par la forme غادي نشوفوهم في le module ديال le fonds de commerce. وهذا le commerçant كيكون مسجل في le registre de commerce اللي يكون في le lieu d'habitat. Le registre de commerce هو واحد le registre كيتقيدوا فيه جميع les commerçants. ضروري باش تكون عندك une entreprise وباش تكون un commerçant plutôt خاص تكون عندك تسجيل في le registre du commerce. Les actes de commerce isolés ne confèrent pas la qualité du commerçant. شنو كتعني؟ يعني نقدر ندير دي زاكت دو كوميرس ولكن ما كنديرهمش habituellement، ماشي كنديرهم دائما. مثلا انا مره نقدر نبيع شي حاجه عندي انا كشخص عادي ما غنتسماش كوميرسون لان ديك لاكت دو كوميرس درتو غير مره واحده داكوغ، ولا كنديرو مره في المرات ماشي هو اللي كندخل به، ماشي هو مصدر العيش ديالي. دونك هذه معلومه عامه تقدر تحط لينا في سؤال كيقول لك ملي كيكون ان ليتيج اونتر دو كوميرسون كيفاش كيحلوه ولا لا ياش كيلتاجوا. Les litiges entre les commerçants ou dans lesquels le défendeur est commerçant sont portés devant le tribunal du commerce. ملي كيكون يعني مشاكل بين جوج ديال الكوميرسان اولا واحد الدعوه اللي ضد واحد الكوميرسان راه كيتحلوا في لو تريبونال دو كوميرس. دونك هذا كان لو ستاتut ديال ان كوميرسان. دابا غادي نشوفوا لاكسي او ستاتut دو كوميرسان، يعني شنو هما لي كونديسيون باش انا ممكن نكون كوميرسان. Du fait de l'exercice du principe droit d'entreprendre, tout le monde devrait avoir accès au statut du commerçant. Cependant, la liberté d'entreprendre n'est pas absolue et reconnaît certaines limites. قال لك الا جينا نطبقوا لو برينسيپ يعني المبدا ديال الحق انك تكون عندك مقاوله، تو لو موند يقدر يكون عنده الحق انه يكون كوميرسون، ولكن كاينين سيغتان ليميت. اوني ليبر باش نكونوا كوميرسون، يعني هذا حق ان تكون كوميرسون، هذا راه حق عند كل شيء، ولكن كاينين بعض الحدود وبعض الحوايج اللي خصنا نحترموها. كاينين دي ليميت pour des raisons de protection pour protéger certaines personnes ou كاينين des raisons pour l'intérêt général. Donc les limites pour des raisons de protection. Donc هنا كنديروا دي ليميت يعني كنحدوا شي ناس ما كنمنعوهم انهم يكونوا دي كوميرسون باش نحميوهم. il faut avoir la capacité juridique. يعني راه كنا شفناها قبل، قلنا ان لي مينور لو ديمون اي لو بروديك هذوك ما يقدروش يديروا دي كونطرا، وايضا ما يقدروش يكونوا دي كوميرسون لان سينون كانوا كوميرسون وهما ضعاف راه ما غاديش يقدروا يتحملوا مسؤوليه ديال هذيك المهنه. دونك il ne peut pas être commerçant le mineur يعني اللي ما عندوش 18 ans révolu sauf le mineur émancipé sur autorisation de juge. le mineur émancipé شفناه في الفيديو اللي قبل شرحنا قلنا انه هو واحد المينور اللي كنعطيو حق انه يتصرف في بعض لي بيان ديالو واخا ما وصلش 18 عام. et les majeurs sous tutelle ما يقدروش يكونوا كوميرسون. شكون هما؟ كنا شفناهم قبل، سي لو ديمون يعني الشخص اللي ما عندوش العقل يعني فاقد العقل، لو بروديك الشخص اللي كيضيع الفلوس ديالو في نابورت كوا، اي لو فيبل ديسبري الشخص اللي عنده ضعف عقلي. دونك هادو سو سون دي ليميت ما يمكنش يكونوا دي كوميرسون. علاش؟ باش نحميوهم. اوكي كاينين دي ليميت pour l'intérêt général يعني للمصلحة العامة. كاينين فيهم 3 ديال لي تيب. كاينين دي ليميت liées à l'activité
يعني هذيك لاكتيفيتي اللي انا باغي نديرها وانا ككوميرسون راه elle va nuire à l'intérêt général يعني غادي تدير واحد الضرر للمصلحه العامه. donc certaines activités qui pourraient porter atteinte à l'intérêt général كيكونوا انتردي انك تكون كوميرسون كدير هذوك لي زاكتيفيتي بحال مثلا التجاره في شي حوايج اللي ماشي مشروعه اولا تخدم شي وحدين اللي ما عندهمش الحق يخدموا. دونك هذا كتسمى اكتيفيتي كي بورت اتانت على لانتيري جينيرال و دون سيغتان كونديسيون. هذوك لي زاكتيفيتي ما كنقولوش لك ممنوع ديرهم ولكن كنقنوهم كنديروا لهم سيغتان كونديسيون. elles sont réglementées et nécessitent des autorisations ou là qui nécessite une constitution préalable d'une garantie financière. كنقول لك راه ممكن دير هذيك لاكتيفيتي وانت كوميرسون ولكن سوا غنعطيوك واحد لوتوريزاسيون خصك تطلبها قبل ما دير هذيك لوبيراسيون اولا كدير واحد لا غارونتي كتحط واحد المبلغ مالي فينانسي خص يكون عندك موجود بحالاش تقريبا بحال لي فارماسي. دونك اون فارماسيان ولا ان فارماسيان راه حتى هما دي كوميرسون ولكن ماشي غير نقدر نجيو ندير اون فارماسي خصك دي زوتوريزاسيون. اوكي وكاينين دي ليميت ليي à la personne même du commerçant. يعني هذاك لا بيرسون عندها مثلا اكتيفيتي اللي متاحه ممكن ديرها عندها الحق يعني انها لا كاباسيتي دو جوريديك ولكن الطبيعه ديال الشخصيه ديالها وداك الشخص براسو ما يمكنش ليه يكون كوميرسون. بحالاش بحال لونورابيليتي دو كوميرسون. اونورابيليتي يعني ما خصوش يكون عنده دي كونداناسيون بينال يعني ما خصوش يكون مدان في شي قضيه جنائيه ديال القتل اولا دي فايت بيرمانونت يعني هذاك الشخص دار فايت بزاف ديال المرات يعني كيدير دي فايت اشاك فوا كيدير اون انتربريز ما يمكنش له يكون عاوتاني كوميرسون. وكاينه l'incompatibilité de certaines activités avec l'activité du commerçant. كتكون عنده لا كاباسيتي جيريديك كيكون باغي يدير اكتيفيتي مزيانه يعني ما كيمنعهاش القانون ولكن الطبيعه ديال المهنه ديالو الطبيعه ديال لاكتيفيتي اللي كيدير في الحياه ديالو ما يمكنش ليه يكون كوميرسون. لان انت كسالاري باغ اكزومبل الا الشركه كانت كتسمح لك تقدر تخدم مع شركه وتكون كوميرسون ولكن بعض المهن ما يمكنش لهم يكونوا دي كوميرسون. علاش؟ باش يكونوا متاحين دو فونكسيون دو مانيير بيرمانونت لهذاك البوست ديالهم اللي عطيهم الدوله وباش ما يوقعوش بهاد المخالطات. دونك شكون هما هاد لي بيرسون؟ سي لي فونكسيونير يعني الاشخاص اللي خدامين مع الدوله مثلا لي بروف لي اجون دو بوليس اكسيتيرا. كاينين لي زوفيسيي مينيستيريال بحال مثلا لي نوتير ما عندهمش الحق يكونوا دي كوميرسون. لي بروفيسيون ليبرال سي لي افوكا لي ميدسان. وكاينه اون بارتيكولاريتي بور لي étrangers. لي étrangers au Maroc ماشي يمكن لهم غير يجيو يكونوا دي كوميرسون خاصهم لا كارت ديدانتيتي étrangère. Donc les étrangers doivent solliciter une carte d'identité spéciale de commerçants étrangers عاد باش يمكن لهم يكونوا دي كوميرسون. دونك هنا غنكونوا سالينا لا بروميير بارتي ديال لو كوميرسون. غادي نتلاقاو في لا فيديو اللي جايه ان شاء الله باش نشوفوا لي زوبليغاسيون دو كوميرسون ومن هنا لتما كنتمنى لكم حظ موفق.